في وقت الكل بيزايد وفي عز ما الناس مشغولة في اللوم والشتيمة، أنا كنت واقف لوحدي شايل على كتفي 80% من المساعدات ومحدش سأل ازاي ولا حتى ليه. وأنا اللي قلت على جثتي قبل ما أسمح بتهجير إخواتي. أنا اللي جبت رئيس فرنسا لحد عندي ووريته بعينه مش كلام في الجرايد، وشوف دلوقتي دولته قالت إيه واعترفت بإيه، وبرضه أنت بتشتمني. أنا اللي بيجيلي عرض ورا التاني علشان أبيع وعلشان السد وعلشان الغاز وعلشان الديون، وكل مرة بقول القضية مش للبيع وبرضه انت بتشتمني. انا فتحت بيت الالاف اللاجئين وما فرقتش بين جنسية ولا دين، وعاملتهم كأني بعامل اهلي، وبعضهم بقى عنده بيزنس على ارضي وبرضه انت بتشتمني. انا بفكر في المجاعة اللي جاية، في الناس اللي مش لاقية تاكل، وعملت خطة للاعمار. اوروبا كلها بتقول احنا معاكم وبرضه انت بتشتمني. انا قفلت الباب في وش العار ما بيني وما بين المحتل، مفيش لا تمثيل دبلوماسي ولا قناة اتصال وبرضه انت بتشتمني. انا اللي دفعت من دمي ومن جيشي، خدت حروب دفاع عن الارض والعرض، وشفت راية الوطن بتترفع على اجساد جنودي وبرضه انت بتشتمني. انا اللي اقتصادي اتضرب، قناة السويس اتقفلت واتقال توسط علشان يرجعوا يفتحوا، وقلت نشحت ولا نبيع ضميرنا وبرضه انت بتشتمني. انا رغم كل ده حاسس اني مقصر، حاسس ان اي خطوة حرب دلوقتي ممكن تكون انتحار وما ينفعش اموت لوحدي، وانت اقصى حاجة بتعملها انك بتشتمني. بس تعالى بقى نضحك شوية. عارف الناس اللي بتتجمع قدام سفارتنا في كل دول العالم، اللي بيهتفوا ويزعقوا ويبكوا؟ عارفهم؟ دول نفسهم اللي سايبين سفارات العدو جنبهم شغالة بشمعها الاحمر وطاقمها الكامل ولا بيقربوا منها، بيحتاجوا قدام سفارتي انا. طب ليه؟ علشان سهلة؟ عشان امنة؟ عشان مش هيحصل لهم حاجة؟ بس قدام سفارة العدو اللي بيقصف ويقتل يختفوا فجأة. يمكن الميكروفونات بتفصل هناك او يمكن الصوت ما بيوصلش. وتعالى بقى نحسبها بالعقل. في منكم اللي دفع لاعلام العدو علشان يشوه صورتي انا، فيه اللي بلده بتتدرب عسكريا في عز ما الدم بيغرق غزة، فيه اللي فتح ارضه علشان يضربوا منها اخواته، فيه اللي زود تجارة مع العدو بدل ما يقطعها، وفيه اللي جاب طيارة خاصة لترامب علشان يشتري بيها راحته وامنه. وفي الاخر انا اللي عليا اللوم، انا اللي واجبي بيحركني مش المصلحة، انا اللي شلت الحمل وانت اللي واقف تتفرج وتشتم. انا مش هرد عليك، عارف ليه؟ لان ده واجب مش مزاد. هكمل وانت هتفضل مكانك بتتكلم وتشتم وتمثل على نفسك البطولة. وفي الاخر انا مش شخص يا سيدي ولا نظام ولا حكومة، انا مصر اللي واقفة لوحدها في وش الطوفان وانت قاعد تشتمني، اللي التاريخ بيكتب اسمها في اول الصف، واللي هتفضل دايما قلب الامة ودرعها وسندها غصب عنك. انا مصر، واللي مش شايف التاريخ هيعلمه يشوف.